في هذه الحلقة سأدلك على 6 أعمال إن فعلت أي واحد منها وسع الله لك في رزقك، وفي الحلقة القادمة سأخبرك ب6 أخرى. وإذا كان للرزق أبواب فهذه مفاتيحه. أولا الاستغفار، وأمره عجيب يفتح المغاليق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. ولهذا الحديث شواهد عدة من القرآن ومن قصص الواقع. ثانيا صلة الرحم، بأن يكون لك برنامج لصلة الأرحام بحسب القربى، وأن تعيد العلاقات لمن كان بينك وبينهم شحناء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. ثالثا اللجوء إلى الله عند الفاقة، والتضرع له سبحانه أن يسد حاجتك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصابته فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن أنزلها بالله أوشك الله له بالغنى. رابعا المتابعة بين الحج والعمرة ما استطعت لذلك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. خامسا أن تتقي الله في كل شؤونك فيفتح لك أبوابا للرزق لم تكن تتوقعها. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. رزق التقوى رزق مدهش. سادسا الإنفاق في سبيل الله في كل سبل الإنفاق ومصارفه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. وقد حدثني أحد التجار الذين بنوا مسجدا، وكانت تكلفة ذلك المسجد $500,000، أنه بعد 7 أشهر فقط من بنائه للمسجد فاقت صافي أرباح تجارته في ذلك العام ما أنفقه في بناء المسجد. فذكرت له قول الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. أنفق ولا تخش من ذي العرش إقلالا.